اجي نوجدو راسنا لاحسن stand كاين في فاس. البنات، صوبت شعري عند كوافوره وصوبت حتى الميك اب لراسي. هي كتصوب لي الشعر وانا كندير ميك اب. حتى تقولوا لي كيفاش جاكم make up by يسرا وما دايرة لا شفار لا حتى حاجه. صراحة حيره بزاف شنو نلبس، ما عارفاش. يمكن غادي ندير noir et blanc. اجي ندخلكم الماريو ديالي. كاين عندي هذا البونطالون هذا في noir، درت هاد la chemise هادي في ال blanc. السروال عندي ما فيهش البلاصة ديال السمطه، داكشي علاش ما غاديش نديروه. بالنسبة لل rouge à lèvres درتو شوية مغلوق باش يشعل ليا اللبسه، حيت انا لابسه noir معاه ال blanc طافيين شويه. les cheveux دايرهم bouclés، جاو شوية chargés ولكن ماشي مشكل، جاو زوين. هنايا هاد الضفيره هادي مزيونه، وهكا كنكون ساليت le look ديالي. coucou البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا كنبغي بزاف هاد الروتين اللي كندير تشقيقه لشعري، وغادي نمشي للناس. بلاتي شويه، ماشي دابا، مازال الحال، هادي 10:30. المهم البنات، بغيت عافاكم تقولوا لي شي centre هنايا فاس كيدير les faux cils permanents يكونوا زوينين بزاف. انا كيحمقني هكا les faux cils، منين نبغي نديرهم permanents، شي حاجة تكون qualité زوينه. المهم الناس اللي كيعرفوا شي centre هنايا في فاس، شوفوا بعض المرات نفيدكم، فيدوني بعض المرات، حيت صافي وحلت. حبس لي راسي. واخا كنمشي نسول ChatGPT كيعطيني des centres ما كنعرفهمش ولا شي حاجه. المهم قولوا لي شي حاجة نتوما كتثقوا فيها وتعامل زوين وكلشي زوين يكون صافي. المهم راني دايرة تشقيقه، لبست بيجامه جديدة عاوتاني، غادي نمشي نعس. عرفتوا هادي سروالها ولا كيطيح، ماشي كيطيح لديك الدرجه، ولكن المهم مرخوف عليا بزاف. كانت عندي شحال هادي، كانت عندي من يلاه ولدت ياسر وفاش درت l'opération. شوفوا واحد الحاجة جاوبت عليها في يوتيوب وغادي نجاوب عليها حتى هنا في انستغرام. بعد الناس اللي ما متبعينيش في يوتيوب، سيروا تبعوني في يوتيوب. انا داير لكم ديك الوقفة ديال الاوامر، سيروا تبعوني في يوتيوب. شوفوا يوتيوب زوين، باش زوين كتشوفي les détails الحياه، كنشارك معكم les détails حياتي كلشي. ما عليناش. واحد الحاجة جاوبت عليها، هو كيقولوا لي كتباني مهم كديري l'application ديال الضعف، كديري كتصنعي كتفعلي. بعدا راه حشيمتي انا نكون كندير واحد l'application وفاش تلاقاوني نتوما في الزنقة تلقاوني لا علاقة بين المواقع والواقع. راه اقسم بالله الا كيتلاقاوني كيقولوا لي ضعيفة على الكاميرا وعلى يوتيوب وعلى انستغرام ضعيفة. شي انا في الواقع كنبان ضعف من هكا، راه الكاميرا كتزيد، فهمتي؟ حتى شحال هادي فاش كنت غليظة كيقولوا لي كتباني في الكاميرا غليظة بزاف، انت في الواقع شوية quand même. اما دابا خلاص، انا ما كنستعمل حتى شي application. الا كنت كندير مثلا pub درتها واحد المرة لواحد l'application، ماشي ضروري نكون كنستعملها، درتها الناس اللي باغيينها وصافي. coucou البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا كنبغي بزاف هاد الروتين اللي كندير تشقيقه لشعري، وغادي نمشي للناس. بلاتي شويه، ماشي دابا، مازال الحال، هادي 10:30. المهم البنات، بغيت عافاكم تقولوا لي شي centre هنايا في فاس كيدير les faux cils permanents يكونوا زوينين بزاف. انا كيحمقني هكا les faux cils، منين نبغي نديرهم permanents، شي حاجة تكون qualité زوينه. المهم الناس اللي كيعرفوا شي centre هنايا في فاس، شوفوا بعض المرات نفيدكم، فيدوني بعض المرات، حيت صافي وحلت. حبس لي راسي. واخا كنمشي نسول ChatGPT كيعطيني des centres ما كنعرفهمش ولا شي حاجه. المهم قولوا لي شي حاجة نتوما كتثقوا فيها وتعامل زوين وكلشي زوين يكون صافي. المهم راني دايرة تشقيقه، لبست بيجامه جديدة عاوتاني، غادي نمشي نعس. عرفتوا هادي سروالها ولا كيطيح، ماشي كيطيح لديك الدرجه، ولكن المهم مرخوف عليا بزاف. كانت عندي شحال هادي، كانت عندي من يلاه ولدت ياسر وفاش درت l'opération.